أعضاء بمجلس الجبلية حرضوا الأندية على إفشال الجمعية العمومية. قلنا لكم هنا وقلنا قبل أي حد إن الجمعية العمومية اللي جاية في اتحاد الكورة مش هتكتمل. وقلنا كده مع المهندس كرم كردي، وقلنا كده في حلقات فاتت كتير إن الجمعية العمومية اللي جاية مش هتكتمل. وقلنا كده مع الحاج محمود الشامي، حتى ساعتها قال لك لو ما اكتملتش الجمعية العمومية ويعني ما صوتوش على بند ال8 سنوات يبقى انا مش هترشح. قلت له معنى كده يا حاج محمود ان انت لو الجمعيه العموميه ما اكتملتش وما صوتتش على الغاء البند ده معناه ان قوتك الانتخابيه مش هتكون جاهزه لخوض الانتخابات، وبالتالي عدم اكتمال الجمعيه العموميه لاتحاد الكوره بقت هتودينا لحدوته جديده. ويمكن كان معايا الحلقه اللي فاتت المهندس هنا بوريده اللي ألمح كده واكد ان الجمعيه العموميه مش هتكتمل في اتحاد الكوره، لكن اعضاء الجمعيه العموميه والبعض اللي حضر ال 76 نادي اللي حضروا لم يكملوا النصاب القانوني، اللي اتكلموا وقالوا ان في بعض اعضاء الجمعيه، بعض اعضاء اتحاد الكوره بلغوهم وقالوا لهم ما تحضروش. انا احب اللي يتكلم يبقى معاه التسجيل، واللي هيجيب لنا التسجيل هنعرضه. واحد اعضاء الجمعيه العموميه وعدنا هيجيب لنا تسجيل، وانا بقول لك على الهوا اهو تجيب التسجيل نعرض لك التسجيل. لكن طبعا في مخطط كبير جدا لافساد الجمعيه العموميه. لكن الغريب اعضاء الجمعيه العموميه لاتحاد الكره المحترمين، اعضاء الجمعيه العموميه لاتحاد الكره المحترمين، ليه مش عايزين حقوقهم؟ ليه عايزين حد يحركهم؟ ليه عايزين حد يسوقهم؟ ليه موافقون موافقون رافضون رافضون؟ ليه مش هيبقى لهم قرار؟ انتوا عارفين ليه، وانا هقول لكم الفتره الجايه ليه، وهنقول لكم كشوف البركه للجمعيه العموميه لاتحاد الكوره ايه اللي بيحصل فيها، وفي الانتخابات الجايه ايه اللي بيحصل بالتفاصيل. كابتن عبد العزيز عبد الشافي بيقول ان الكابتن بركات والكابتن ابو تريكه مش هيكون لهم دور في المباراه. بعض المواقع كتبت وقالت ان محمد بركات ومحمد ابو تريكه هيشاركوا النادي الاهلي في مباراته الوديه امام روما. انا بقول لكم ان ممكن يكون لهم دور في المشاركه الاعلانيه والترويجيه للمباراه، لكن بالمشاركه داخل المستطيل الاخضر ده مش هيكون موجود، وده اللي نفاه الكابتن عبد العزيز عبد الشافي مدير قطاع الكوره بالنادي الاهلي. بكده اكون انتهت اخبار الحصريه. بعد الفاصل فقره حواريه مميزه جدا مع نجمنا المتالق احمد بلال.